الله الله، الساموراي الصيني، الله على حطيط اخويا احمد، الله اخويا والله. تسبع بالله، والله تسبع، والله تا كاين. كيفاش كنحطيطه؟ انا كلشي زوين، ما عجبنيش هذاك ال plan اللي داير سهيل مدور على بوسفلو. انا نجيك من الصراحه، انا ذاك ال plan اللي داير سهيل مدور الحبس على بوسفلو ما عجبنيش الحال، حيت انا راجل، انا نفيسة خويا ناحو الغزال. السلام عليكم. لا، انا نقول لكم، انا ذاك ال plan اللي داير سهيل، داك الربيب دايرو على بوسفلو ودور لي الحبس، انا ما نبغيش داك الشيء اخويا احمد. اش بان لك انت؟ ما نبغيش داك الشيء. بير شي فيديو في يوتيوب، والله العظيم الربيب. اش غيرفس، اش غيرفس، والله يمو تنجيب لي كراوع حتى يرفس يرفس، راه حنا كنرفسو. جي دور على الدري مسكين جواد، جي دور عليه محشوماش، يجي عنده داك وجه الفار يشرب معاه قهوة ويبقاو مدورين عليه الحبس. عند بال لا، واش عند بالهم يدفنوه اخويا ناحول؟ واش عند بالهم يدفنوه؟ جواد فنان، انا كنعرف جواد. خويا، انا ملي سولوني انا نقول لك نيشان، انا هذاك السيد ال artiste ديما غنبقى نحترمو of course. فنان. mais جواد. كجواد فنان. طراو بيناتنا شي مشاكل اللي غيبقاو بيناتنا، ما عمرني ما غنديرهم في الانترنت، لان راك اي وحدين كيبقاو وقع مشاكل. وملي جا سولني الاخر قلت له اللي وقع بيناتني انا وياه غيبقى بيناتني انا وياه، ما كيخص حتى واحد. انا ما عجبنيش هذا ال plan ديال دوروا لي الحبس هذاك، ولا يقول لك نديكلاري به، ولا يقول لك اش كتسال شي حاجه، مالكم؟ شوف، غنقول لك واحد القضيه، شوف بالرجوله، انا جواد بوصفلو زعما كاع داكشي زعما اللي طرا في كيك وكذا، واخا انا والله اخويا لا ترى قلتها لك، هو كفنان هو ك rappeur الله يسهل عليه، والله ما تنحقدوه وتنحترموه، فهمتيني؟ انا ما عنديش المشكل معاه. وشوف هنا تيبان لك الخبث ديال السوشيال ميديا، فهمتيني؟ الربيب دار هذاك ال plan غير هذاك كذا باش يدوز من شي لشي، راه كاين اللي تيبقى عايش بحال قلتي طوفايل اللي تيعيش من هذا لهذا. اش بان لكم دابا في القضيه ديال داك سهيل صاحبي مدور على بوست فلو؟ الدراري حشومه. الرجولة. كندوي معاه والله. اللي غلب يعف. لا، ماشي اللي غلب يعف، بوز ما خسرش. كيفاش اللي غلب يعف؟ باش تجي انت اخويا ناحو تبقى مدور على واحد سيمانه وانت تبقى تجبد وتقول هذا راه ديكلارا به، هذا الدالي، هذا الدالي، وحنت الاخر مسكين ما عندوش ما يقدرش فين يجاوبك، جيت تبقى راكب عليه هكا، فهمتي؟ انا الصراحة حاجة واحدة اللي خايبة هو انه انت ما داخلش في ديك المعمعة، ما خصك تدوي عليها. بنادم حاقد. انا عدويا بنادم حاقد، هو حاقد اخويا بوكاس، انا ما زيدش عليه بنادم يكون حاقد. ولكن شوف، هي راه شو الياس، هي période دايزه كدوز على اي واحد، فهمتي؟ ما كاينش اللي هنايا ما دايزاش عليه، فهمتي؟ فاروق، هو فاروق، انا نجيبو لك. باش نقول لك اي واحد هنايا داز عليه واحد السيمانة كحلة صافي وكدوز، موشه وكدوز، فهمتي؟ tranquille. هو قضية شوية عاوتاني كانت déclaration. من نيمار من السفو، احنا مع جواد، مع بوز، احنا مع بوز فنان، احنا راه الاشاره، انا منك نقولها، انا مع بوز فلو. انا بغض النظر على اي حاجة تقدر الطريق لاشيني اي حاجه، انا عزيز عليا داك السيد وانا معاه في اي حاجه. انا باش نجيكم موسيقى كتبقى موسيقى، موسيقى كتبقى موسيقى. انا شوف، انا راك فاهم بنادم، انا راه فاهم بنادم. دابا المورفين اش باغي يدير؟ قال هذه هي الوقيته فين ندفن بوصل ونتهنى منه، ومدورين عليه هو وسهيل كيمشيو يتلاقاو ويبقاو باغيين ندوروا عليه. داك السيد واعر. غنجيكم من الاخر، انا غادي نرونا مع صبو شي واحد. انا لما بعدش منه بنادم راه غنتلاح مع صبو شي واحد في كسيده صافي. تيبعد بنادم من هذاك واحد ال période عنده خيبه، بنادم ما يركبش عليه. انا هادشي اللي كنعرف. اي واحد يطرى لي هذا ال plan حنا معاه الدراري، اي واحد. اي واحد تيدوز واحد ال période ضعيف فيها بالرجوله صراحه. شوف دابا هو كذوب على الله حرام، انا عرفته من قريب وتعاشرت معاه بزاف في ديسكورد، هو عنده période خايبة في حياته، وانا قلتها جوج مرات ولا ثلاثة وقلت لهم عافاكم الدراري دوزوا لي هذا ال période. بنادم دابا كلشي باغي يركب، كلشي باغي يركب، كلشي باغي. والله لا ركب واحد، والله لا ركب واحد. احنا مع بوتفلو كيمزكنا ما نساوش خيره. والله لا ركب واحد بالرب، داك السيد فنان وغيبقى فنان، ما كاينش شي واحد اللي غيقدر يزعزعو صافي. كاينه احمد اخويا ولا لا؟ واش كنكذب؟ انا معاك، والله الا معاك. انا كاع طرا شوف بدا تيطلع عليا وداك الشيء، والله الا انا ما عنديش مشكل، مع عزيز عليا الله يسلمك. لا لا، فنان. راك عارف صافي. الوالده عزيز عليها، تقول لي قسما بالله، تقول لي راه ولد الناس هذاك. لا لا، ولد الناس. انا شوف، انا انسان، انا ماشي كنحكم على الانسان مني كنشوفه، فهمتي؟ كنفيكسيه، كنشوف لي في عينيه مباشره، فهمتي؟ بوز فلو دريوش دريوش. physique physique كيكون، فهمتي؟ contact physique ماشي. الانسان هو واحد القضية امتى تعرف الانسان واش في شكل ولا لا؟ هي فاش واحد الانسان اخر تيكون طايح في la merde، يا اما تيبعد عليه ولا تيركب عليه، تتعرفوا راه جبل هذاك، هي الجبن هذاك بالرجوله. ودابا صاحبو داك بيرمودا كان كيكون معاه باغي يقلب عليه، داك صاحبو تا هو، دوك ولاد مدينتو باغي نقلبوا عليه. ودابا خويا فاروق، دابا راه مدورين على بوز فلو، دابا راه مدورين على بوز فلو. بوز فلو فنان ومدورين عليه، علاش ما يتحدوش؟ علاش غيدوروا عليه؟ تلاقيت معاه je pense انا، المهم انت من الاول اللي تلاقيت معاه كنظن ودار معايا interview، داكشي اللي طرا بيناتنا كيبقى انا ما قلت والو، انا فيما خصني انايا، هو راه ظريف درويش، انسان درويش. يعمر ليه الدار، فهمتي؟ en tant que انسان درويش. والله يشافي لي المدام ديالو، الله يشافي لي المدام ديالو، الله يحفظه. المدام ديالو حتى هي درويشه، بزاف. ولا ال manager ديالو، ال manager اللي معاه، الفن الابداع، ماشي داكشي اللي كدير كتلقى حياته الشخصية. واي كنظن اي حاجة وقعت لك معاه تعامل معاه شخصيا، ما خلي الحل ديال الوالد ما يوصلش الميديا هو اخر حاجة، ولا ما تلجاش لها من الاحسن وصافي. الله يحفظك، هي اللي كاينه والله العظيم، هضره عظيمة. هما بزاف المشاكل ممكن يتحلوا directement، فهمتي، ما بين الشخص والشخص. ما عرفتش علاش بنادم كيخرج زعما en public. ما القضية شوف، شي بنادم ضروري من المرحلة من المراحل تاعو تيدوز بواحد المرحلة ديال الضعف وديال الغلط وتيغلط بالرجوع. وبنادم مزيان يغلط في حياته، حيت فاش تعرف فاش تغلط تعاود العزلة. كاين اللي تيكون معاك وكاين اللي تيتقلب عليك وكاين اللي تيولي ضدك مزيان، فهمتيني؟ علاش انا ما نخرجش مثلا pose نستغل ديك الموجه alors que كلاشاني وداك النهار كنت مع الياس كاع يقمعني وكذا وشاف بنادم، انا ما تنحقدش. جواد الله يعمرها دار، جاب يجرب stream الله يسهل عليه، اي حاجة خرجات هي فكيك، وهي عبارة عن في فكيك. ما نخرج ندير عمرك شنو ندير story تنتسب مع شي واحد في انستغرام، لا. علاش؟ حيت stream تيبقى stream، واش تطفى stream تنعيشوا حياتنا العادية. ما يبقاوش يعيقوا علينا، ما يبقاوش يعيقوا علينا، راه ما يبقاوش يعيقوا، ما يبقاوش يعيقوا يقولوا شي هضره ما كيديروهاش. راه هو المورفين بكرو راه غادي للجامشو دابا، يجيو يبداو يدوخوا علينا حنا بديك الهده ديال زعما حنايا راه حنا تنصبوا بنادم راه غادي للدوزام، بنادم صبوا. راه انا تعيط لي السياج تقول لي دير لي اشهار، واخا عندي compte عندهم ما نديرش لهم اشهار. ما تجيش تدوخ على بنادم فاهم وفاهم. والشو جواد دابا مسكين شوية مأزم وكان باغي تركبوا عليه، باغي تدفنوه. مال دين تمكم صافي، حتى شتي احسن منك صافي. عرفتيني انا، عرفت حتى كتعرفني مزيان، حتى قلتي لهم التمرفين لخصتيها لهم داكشي اللي كتبني في حياتك كاملة، قلتي لهم هي شكون الياس مالكي. اللي شتيني انا مني المورفين غادي ودار interview، انا نقول لك ودار interview، ال interview ديالو. انا نقول لكم واحد المعلومة، انا جامشو كونتاكتاوني 5 المرات على قبل pose، وقلت لهم ما غندخلش بيناتكم. احسن حاجة درتي، pose فنان ما خاصوش شي الدوزام سالينا. لا ماشي، ما قلت لهم بيناتكم، عطيت contact قلت لهم بيناتكم. ما كنشوفهاش شي حاجة خايبة، لا ماشي حاجة خايبة ولا زوينة، انا ما بغيتش الراب. واش الراب فين تصور؟ في جنوب افريقيا سوق الصابري، غتجي حتى غدوزو في الدوزام. الراب ما خاصوش ياثر، الراب الفن بصفة عامة ما خاصوش، خصو يبقى في الزنقة، ماشي في الزنقة، لا ما تاثروش. الفن حتى هو ما خاصوش يتاثر. السينما المصرية باش كانت واعرة حيت ما كانش متاثرة، خذ بدع دير اللي بغيتي، انت غتجي تاثر الفن، ما خاصوش يتاثر الفن. هاكا ديال فنان غيفهموها. الفن خاصو المساحة فين تبدع. غتجي تديروا الدوزام الراب حيت خصها الهضرة حيت كذا. واش الراب غتليميتي. هو دابا راه كانوا غيهرسوا داك الدري فيرا مقود دابا، فيرا من احسن 3 روابط في المغرب، كانوا غيهرسوا جامشو كل ما كان شوية مريقل وذكي. باش تبدا في الدوزام راه ثقيلة شوية، انا جاتني ثقيلة شوية. واش المورفين شي نهار قال الراب ما تمارسش في الدوزام؟ لا قالها راه والله حتى كيموت على الفلوس والله. شي انا فهمته وفتشو. شي هو ملي قال لي ديك التمرفيني شكون الياس مالكي، انا ديك الساعة ما كيهمنيش، فتشو عرفتو ما يساوي والو. درت ال pose وليت كنتمزك ال pose، جاني pose احسن منه. انا باش ما نكذبش، حيت هو فاش عاد فاروق قال التمرفيني شكون الياس مالكي، انا كنت درت على réaction وقلت لهم انا ما كتهمنيش، انا ما داخلش في هادشي، انا راه كنطلق ونهرب. راه مرحلة كيما البارسا الايامات غوارديولا كتاخذ منها شوية وتزيد شوية تزيد لقدام. هو دابا عاد بالو صافي راك انت خاصك تركع عليه. لا pose احسن من المورفين. كنحق شوف ماشي هضره هادي ديال وقبل كنت كنقولها، راه رجعوا للدراري شحال هادي اللايفات كنت كنقول انا pose كنت نحترمو. هو بحال اللي جهل ملي قلت لهم انا راه pose تبارك الله راه واعر وفي ال beef الاول احترمو وكذا وكذا، هو بحال اللي حقد. هو دابا غادي للدوزام، لا دوي معاه ما يهربوش لك. pose عاجي يفرقع بشي clash واعر. حتى الدري غيجمع حبوت من راه معصب دابا، انا اللي عارفو طالع بيا سيدي ربي. مزيان دابا نديرو شي réaction مزيانه. دا شي بوصابون خرج هي في الطريقة، شي قواده خرج هي مسمومة صاحبي، pose مسموم واعر. هلا الدراري غنمشي شوف خويا فاروق، ان شاء الله غيكون كلشي مع نيمار. ان نيمار مسفور الصفاز وتشاتشا الله يحفظك وراك عزيزه فاروق، راك انت اللي كاين وشرف لينا اخويا. الدراري والله الا احتراماتي، انا نمشي ل GTA، تشوف GTA تصوبت. لا مصايبه صافي، انا غنمشي ل GTA. يلاه الدراري نتلاقاو في ال party، نتلاقاو الدراري. احتراماتي الدراري ونهار كبير هذا.